السلام عليكم، هاني عاودت رجعت concernant les deux chiens هذو، رزيق نعماني سطايفي وحتى الاخر مبروك باللعلة، وقيل حتى هو سطايفي. Il passe des heures et des heures à nous parler du Maroc. ها وجا رمضان، est-ce que سمعتوهم هضروا مثلا على les problèmes du quotidien des Algériens؟ والو، كذابين، اذا يهضروا غير على المروك و les Marocains، le roi Mohammed six. تقولوا le roi Mohammed six il est malade، il est absent، و même temps هو سبب المشاكل تاعكم الكل. تكذبوا علينا، تكذبوا على ارواحكم. هنا فقنا بكم يا كذابين. تو وين راكم رايحين؟ وين راكم رايحين بها؟ فقنا بكم يا واحد الكذابين، يا واحد تافهين.